يابا حيا الله الاعزاز يابا، ايش حياكم؟ حيا الله الصيادة جميعا يابا. قنيص اليوم ويا الكابتن والكبير والذهب عميد منصور. صيد اليوم خفايفي. هسه لا احد يقول لي صايدين كثير. شوف لي هذا الصيد وهناك يندفون وهاي الغراب. المجموعة همات خير من الله، وكل من ياخذ حصته مثل ما تدرون. فلا احد يكتب لي صيد كثير. احلى طلعه من العمر، الله شاد صور لهم الاجواء. وهناك كبسه زينه من ايد الشباب، الذهب اللي ما يقصرون. شوفهم. وحيا الله الجميع، وحيا الله عشاق الصيد جميعا، وربي يحفظكم ويبارك بكم وعلى راسي.